اسمه. انا بصراحه ما بكونش الكلام ده لان انا بصراحه نباتي. ايه؟ حد يلوم الجمال ده؟ فقري من يومك والله. بس هو مش ذنبك لان للاسف الاكل اللذيذ ده صعب ان انت تبطله، لان الحاجه اللي احنا مش عارفينها ان احنا عندنا ادمان على النوع ده من الاكل. مش عارفه يا باسم، كلمه ادمان دي مش اوفر شويه؟ تفتكروا زودتها شويه لما قلت ان الاكل ادمان؟